هي الليل ويا العين من بعدك عمر بهوي، عمر يا العين يهديني بنظرة زوج. شامي، بدي اقول لك الف مبروك اللي عملته ببونتا كانا ببلومار. شو تركت فيك بالذاكرة هالسهره؟ تركت فيه بالذاكرة هي التجربة الحلوة بأقاصي العالم، قديش في عنا ناس حلوين بعاد عن بلدهم وأرضهم، وقديشنا ناس منحب الحياة ومنحب الفرح لو بأي مكان بالكون. عظيم. يعني ما ننسى انه من فترة كنت بامريكا كمان، فقديش هالشاب اليافع طلع وعانق هالجمهور بكل العرب وين ما كانوا. انا بفتخر وبتشرف انه نشوف جالياتنا من كل الجنسيات بكل بقاع الارض، نطلع ننقل لهم ريحتنا وريحة البلد وموسيقتنا نوصلها لعندهم. اكيد. كلنا بنشتغل وبنتعب لحتى ننجح، ولكن لما بيجي هيك نجاح كتير سريع بيعمل هيك يعني مسؤولية على صاحبه. انت كنت تتوقع ما شاء الله عليك بهالسنة مثل ما بيقولوا طرت مثل الصاروخ، وقديش المسؤولية صارت هيك عليك أتقل؟ صراحة اللي صار معي فاق التوقعات كما يقال، ولكن الحمد لله عندي كادر جميل جدا وراقي جدا حوالي، عندي عائلة محافظة علي ودائما عم بتحطني على الطريق السليم. نعم، في عندك ناس بيحبوك، بيصلوا لك، بيدعوا لك. الله يخليك، والنعم منك يا حبيبي، حبيب قلبي. ان شاء الله بتصير اهم من اهم النجوم بالسنوات المقبلة يا رب. بدنا نروح على عمل حكي انحكى عنه كثير، بس نشوف امتى بده يولد. انت ورئيس الاغنية ملحم زين، شو بتخبرنا عنه، وين صار، وليش كان يعني اول ديو انت وملحم زين يكون؟ مين اختار مين؟ انت اخترته وهو اختارك؟ بغض النظر مين اختار مين، انا اللي الي الشرف اني اكون مع ملحم زين. ابو علي حبيب قلبي، انسان محترم وراقي، وصوت قد الدنيا. طبعا. هي شغله. الشغلة الثانية، العمل اخذ شوية وقت لانه كلماتي والحاني، وهذا موضوع يعني طرح الاغنية مع استاذ كبير مثل ملحم زين هذا شيء حساس، لهيك عم باخذ وقتي فيه. نعم نعم. امتى حيولد؟ يعني بعتقد بعد رمضان ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. واغنيه الدكتور هيدي اللي كسرت الدنيا. الحمد لله. يعني جبت اشخاص علقوا فيك، كانوا يمكن بالاول شوي، هلا كمشوا فيك اكثر. ايه الحمد لله. الحلو بدكتور انه هو كان العمل السادس بسنة واحدة. يعتبر هيت الحمد لله رب العالمين. هو مثل انه تثبيت او تعميد هذا النجاح. وعنك ترقص الرقص على المسرح. ما زبطت معي، كنت متوتر. قديش ترند كله عم بيرقص عليها. ايه الحمد لله، هاي بتجي من محبة الناس. صرني انا حاعملها. يلا بإذن الله. حبيبي. بعد اللي هون وين عنا الله حفلات؟ عندي حفلة بقطر ب 13. طبعا. ب 13 شهر بإذن الله عندي حفلة بقطر، وبعدها بنريح شهر رمضان الكريم، وبعد رمضان بنرجع ان شاء الله. بما انه ذكرنا فلنتهم، بدنا نوجه تحية ل Moment Event اللي عم تعمل معها احلى حفلين بين دبي وقطر وبلاد ثانية. الشيخ عمر من هون تحية لك. شركاء النجاح هدول. طبعا. احلى توليفة. طبعا. حبيبي. طبعا. شو بتقول للي بيحبوك بيعشقوك بعيد الحب؟ حبوا بعض بس عن جد، حبوا بعض عن جد بس، واحتفلوا بعيد الحب. هي احلى شيء حب وحنان. حب وحنان يعني. حبيبي. انا تشرفت فيك بهاللقاء، وان شاء الله لقاءات كثيرة، ومثل ما بنقول bon voyage، وصل بالسلامة. يا حبيب قلبي، الله يخليك، يوبرني اللي خلقك. تسلم.